اي حد لما تيجي تساليه، وخصوصا البنات لما تيجي تساليهم هو انت بتشخر؟ اكيد لا. اكيد لا، ده ما بيحصلش وكده، وكانها سمه شخصيه فينا. لكن الدراسه الثالثه اللي احنا هنتكلم عنها بتقول ان ده ملوش علاقه بالسمات الشخصيه، هو ليه علاقه اكتر بحاجه طبيه، وهي انه عدم وصول الاكسجين لمناطق او لخلايا معينه في الجسم. خطوره الموضوع ده مش بس في انك ممكن تزعج اللي قدامك اللي جنبك، وان انت تصحيه وان هو يقرف منك، وانه ممكن توصل زي داليا البحيري لما حالات الطلاق. قالت له اصله بيشخر، يعني كانت عايزه تخلع جوزها عشان خاطر بيشخر. مش بس كده، لكن الموضوع ممكن يوصل لا قدر الله للاصابه بمرض سرطاني. الدراسة اللي عملها مجموعة باحثين أسبان وأمريكيين بتتكلم عن إنه الشخير جاي نتيجة لأنه في الأكسجين مش واصل لبعض الخلايا والأجزاء والمناطق في الجسم، فهو اللي بيعمل الصوت ده. الخطر الحقيقي في إنه الهواء لما مش بيوصل للمناطق دي بيروح لمناطق تانية، المناطق دي مصابة وقد تكون خلايا سرطانية، فبالتالي بترفع من احتمالية الإصابة بمرض السرطان. الدراسة دي عملوها وجربوها وإعلنوا عنها في مؤتمر طبي خلال الشهر اللي فات. يعني بعد كده أي حد يلاقي حد بيشخر جنبه وما يقولوش أزعجتني وكده، يعني ياخده ويروح يكشف. لا مش شرط إن هو يروح يكشف، بس يتعامل معاه على إن ده شيء طبي، وانه هو ممكن لا هو بينقذ الشخص اللي قدامه من حاجة قد تكون خطيرة.